Alors bonjour à tous et bienvenue dans une nouvelle vidéo. Dans la vidéo, on va interpréter Inch'Allah le chapitre numéro 2, qui est la chimie quantique. Grâce à ce chapitre, on va être capable plus tard de donner un élément chimique, par exemple le carbone ou l'oxygène, et on pourra ou là, dans un tableau périodique. Alors, نبداو اول حاجه هما لي نومبر كونتيك. كاين 4 نومبر كونتيك. Maintenant on va faire connaissance معاهم نعرفوا وشنو هما qu'est-ce qu'ils représentent etc. et après نشوفوا واش نديروا بهم. Alors le premier nombre quantique هو le nombre quantique principal يرمزوا له n. الان هذا يعطيني لا كوش. دونك كيل كوش راني لي فالور اللي ياخذهم من 1 الى زائد ما لا نهايه. واش معناتها؟ ما نصيبوش ان ايتيغال 0 وما نصيبوش لي فالور تاع ان يكونوا نيجاتيف. تسمى عندنا ان ايتيغال 1 ان ايتيغال 2 ان ايتيغال 3 etc. jusqu'à plus l'infini. Le deuxième nombre quantique هو le nombre quantique secondaire ولا يقولوا له azimutal يرمزوا له L. دونك ال هذا يعطيني لا سوكوش. لي فالور اللي ياخذهم ال هو من 0 ل n موان 1. مثلا الا عطاوني n ايتيغال زوج تسمى ال ياخذ من 0 ل 1. دونك pour le l on aura deux valeurs, l est égal à 0 ou l est égal à 1. صح. Chaque valeur de L correspond à une sous-couche qui est définie par une lettre. Donc le but de savoir la valeur de L, c'est de savoir dans quelle sous-couche رانا. صح. وإلا كان عندي L est égal à 0, ça veut dire راني في la sous-couche S. هادو ما يتحفظوا. إلا كان عندي L est égal à 1 راني في la sous-couche B. وإلا كان عندي L est égal à 2 راني في la sous-couche D. وإلا كان L est égal à 3 راني في la sous-couche F. كاين d'autres valeurs de L ou d'autres sous-couches بصح حنا نحبسو هنا. هاد الربعة هما اللي يهموني. درت لكم une petite astuce انا كنت نتبعها باش نشفى باش ما ننساش باسكو تشفاو 0 1 2 3 سهله مي باش تشفاو على هاد لي لتر كاين عباد تتلف لهم. الوغ 0 1 2 3 تقابلها اس بي دي اف. باش تشفاو لي بروف مارفين يبعثوا لكم دي بي دي اف فيهم لي كور تاعكم. دونك 100 بي دي اف هاوليك الاس هاوليك بي دي اف. هاد الاو ان ماشي داخله معاها. دونك هادي سي جوست اون استوس ولا قدرتو تشفاو بلاش اتس اوكي. دونك le troisième nombre quantique هو le nombre quantique tertiaire ولا magnétique يرمزوا له m. الام هذا يعطيني le nombre de cases. كيفاش نعرف؟ بون تغماركيو بلي m لي فالور تاعو محصورين بين موان ال و ال. مثلا الا كان ال ديالي ايتيغال 1 تسمى لو m راه محصور بين ناقص 1 و 1. ça veut dire qu'on va avoir moins 1 0 ou 1. Donc, شحال عندي من كاز؟ عندي 3 كاز. Très bien. Maintenant, on va voir. ويلا تلفت لكم كيفاش تكونفيرميو combien de cases عندكم. في حالة ما عندك L est égal à 0 باش تعرف combien de cases عندك في لا سوكوش S واش دير؟ هاد لا فالور تضربها في زوج تزيد لها 1. أنا في هاد لو كان عندي 2 fois 0 0 plus 1 c'est 1. ومن بعد نروحو لا سوكوش بي فيها L est égal à 1. 2 fois 1 ça fait 2 plus 1 ça fait 3. وهي رايحه باش تعرفوا لو نومبر دو كاز اللي عندكم اون كا او نسيتو. en tout cas il faut toujours retenir que la sous-couche S فيها une seule case, la sous-couche P فيها 3 cases, la sous-couche D فيها 5 cases والF فيها 7. الاخرين on les utilise pas. Alors maintenant on va prendre un petit exemple. في حالة ما بدلنا باغ اكزومبل n est égal à 4 لازم انا من هذه المعلومه نجبد لي زوتر نومبر كونتيك. دوكا نروح نجبد ال قلنا مقبل بليك محصور بين 0 و n moins 1. ça veut dire que l il va prendre les valeurs entre 0 et 3. حيولي عندي l est égal à 0 l égale à 1 l égale à 2 l égale à 3. très bien. انا نجي نحط la première valeur l égale 0 l égale à 2 l égale à 1 2 et 3. 3 انا ما درتهاش. vous pouvez l'essayer نتوما. alors في حالة L est égal à 0 لازم نعرف انا combien de cases عندي وهذيك لا كاز واسمها صح. الام يكون محصور بين موان L و L. انا كم m égal à 0 دونك نخليه m égal à 0 معناتها عندي une case واسمها 0. في L égal à 0 وين راني في لا سوكوش S. لا سوكوش S فيها un seul m والام هذا نسميه 0 من الفوق. نحطو un nombre 0 من الفوق. نروحو ل L est égal à 1 نحوسو على شحال من m عندي من موان 1 ل 1. ça veut dire que عندي m moins 1
ام زيرو و ام ان. نجي انا في لي كاز تاعي هاد هادي علمتني كو انا جي 3 كاز صح. دونك لا سوكوش بي فيها موان 1 0 و 1. نروح ال est égal à 2 نشوف شحال عندي من ام. دونك هو محصور بين ناقص 2 و 2 تسمى لي فالور تاع ام راح يكونوا ناقص 2 ناقص 1 0 1 و 2. نجي انا لا سوكوش دي تاعي نبلاصيهم. هاي زعما سوبوزون انا ما عرفتش نحسب كومبيان دو كاز بصح شحال من ام راهو عندي او عندي 5 فالور دو ام صافي عندي 5 كاز. Très bien. Le dernier nombre quantique, il est le nombre de spin. Le nombre de spin, il y a l'orientation de l'électron dans une case. Il y a deux orientations. Il y a une orientation vers le haut, une orientation vers le bas. Donc, il y a le spin ديالك كان 1,5 plus 1,5. نعرفوا باللي la flèche تاعي راح تكون من الفوق. Alors, l'électron on le représente par une flèche. Donc, كي نشوفوا plus تطلع للفوق كي نشوفوا مو لا فلاش تحبط للتحت. alors la fonction d'onde نعطيكم مثال باش تقدروا تتبعوا معايا. on va supposer que رانا في لا سوكوش 3D. 3 هادي عطاولي لا فالور تاع ان تما راهم يقولوا لي بلي ان est égal 3 n est égal à 3 صح. نروحو حنا نحوسو على ال il prend des valeurs من 0 لزوج داكوغ. وعلاش باسكو الان محصور بين 0 و ان موان زع. راني نعاود باش يدخلوا لكم المعلومات في راسكم. بون كي يكون في ال est égal à 0 راني في لا سوكوش اس. الا كان ال est égal à 1 راني في لا سوكوش بي. الا كان ال égal à 2 راني في لا سوكوش دي. لا سوكوش دي هما اللي عطاوها لي تسمى غراس ا سا جي ديفيني لا فالور دو ال هي égal à 2. في حاله ال égal à 2 combien de cases عندي؟ الام يا اخي يكون محصور بين ناقص ال وزائد ال. دونك يولي عندي m est égal à moins 2 m est égal à moins 1 m est égal à 0 m égal à 1 m égal à 2 ثم يولي عندي 5 كاز صح. لو كان يقول لي اكتبي لي لا فونكسيون دوند تاع شاك كاز. شوفوا غماركي بيان اول حرف لا لونغور دوند يرمزوا لها بهذه الفرشيطه. اول حرف هو الان يعطيك المعلومه على الان. الحرف الثاني يعطيك ال والحرف الثالث هو دونك كيل كاز اكزاكتومون راهو. انا راني رسمت لي كاز تاعي من الفوق كنت قلت له بلي الان تاعي ايت ايغال 3 وغراس على سوكوش دي عرفت بلي ال لا فالور تاعو هو زوج. الوغ شاك كاز عندها لا فونكسيون دونت تاعها بريسيز. الان والال ما راهمش رايحين يتغيروا طونك رانا في لا ميم سوكوش. واش رايح يتغير؟ اسم لا كاز الام لي فالور دو ام هما اللي رايحين يتغيروا. الوغ الاولاني هو الان 3 والثاني هو البي كما راكم تشوفوا هنا 3 وزوج ما تغيروش. واش راح يتغير؟ لا فالور تاع ام. الوغ لا فالور تاع ام تاخذوها بالاشارات تاعها كما هنا عندكم موان 2 موان 1 تكتبوا لتحت موان 2 موان 1 سي سامبل. هذه هي لا longueur d'onde باردون لا فونكسيون دوند. بون كي كنت نكسبليكي مشيت شويه في لا فيديو عاودت كوبيتها باسكو شفت بلي كاين دي بارتي كان لازم نقدمهم وكاين اللي كان لازم ناخرهم. الوغ نبداو بالغامبليساج دو كاز اللي هو لو برينسيپ دو بولي. البرينسيپ دو بولي واش يقول لي زعما عندي لو نومبر ديليكترون زعما عندي 14 داكوغ. انا كي نجي نبلاصي 14 الكترون نبدا نبلاصي نحسب. شوف نبداو باللي يطلعوا للفوق 1 2 3 4 5 6 7 8 9. كي نبلاصي اللي يجوا للفوق نعاود نولي 10 11 12 13 14. دونك تبداو بلي زيليكترون اللي جايين vers le haut ومن بعد تروحوا لي زيليكترون اللي جايين vers le bas.
كاين حاجه لازم تعرفوها، اون كاز ما تقدرش ترفد بلوس دو 2 زيليكترون. الوغ كيما راكم ترماركيو هنايا لو ماكسيموم ديليكترون اللي تقدر ترفدو لا سوكوش اس هو 2 زيليكترون، وهنا لو ماكسيموم ديليكترون اللي تقدر ترفدو لا سوكوش بي هو 6، وهنا لو ماكسيموم ديليكترون اللي تقدر ترفدو لا سوكوش دي هو 10. ولا سوكوش اف كوم فيها 7 كاز، و شاك كاز يقدروا يجوا فيها 2 زيليكترون، ثم تقدر ترفد 14 الكترون. كتر من زعما لا سوكوش اس الي ساتوري في 2 زيليكترون، مي امبوسيبل ترفد كتر من 2 لي زيليكترون. لا سوكوش اس الي ساتوري ا 6 الكترون، مستحيل ترفد لك زعما 7 الكترون. دونك هادوما لازم تعرفوهم. Alors maintenant on va voir la règle de Kleychowski واش راح تقول. bon عندك في n est égal à 1 عندك غير لا سوكوش اس، في n est égal à 2 عندك لا سوكوش s ولا سوكوش p، في n est égal à 3 عندك لا سوكوش s p et d، في le n est égal à 4 في لا كوش 4 عندي s p d و f et ainsi de suite. on va remarquer بلي la sous-couche S, elle apparaît rare à partir de n est égal à 1. La sous-couche P apparaît rare n est égal à 2 وطلع. La sous-couche D, elle apparaît من n est égal à 3 وطلع. La sous-couche F apparaît de n est égal à 4 وطلع. كيما درنا مقبل l'astuce SPDF 1 2 3 4. مقبل كانت 0 1 2 3 دوكا 1 2 3 4 et SPDF قعدت لو ميم. دونك تقدروا تكملوا بلاستيس تاع sans PDF ولا حبيتو. Alors, le but de la règle de Kleychowski, c'est que nous pouvons la configuration électronique d'un élément. Bon, je sais pas donc كاين عباد يحبوا يخدموا بهاد الفليشات، انا ما نحبهمش. Je vais vous montrer la méthode تاعي. Alors, on s'arrête toujours à 7P car une période commence par S et se termine par P. Bon, هنا قالك علاش ما كملش دار فليشات par exemple 7F ou 7D. Tout simplement parce que كي نكونوا نكتبوا في une période هاي لي كيفاش هاي ليك la forme générale تاع une période. Donc une période فيها S, F, D ou P. Donc toujours تبدا بالاس وتخلص بالبي. انا في هذيك توجور نحط قدامي باغ اكزومبل الان تبدا من 1 وطلع، الاف تبدا من 4، دي تبدا من 3 ان باردون و بي تبدا من 2 باش نقدر نخدم بهاد لا ميثود. ومن بعد نحن نعطيكم ان اكزومبل يخليكم تفهموا كيفاش تخدموا بهاد لا بيريود. انا جو لا بريفير ما نحبش الاخرى. الوغ لي زيليكترون اباريي اي سيليباتير، هنا راه يقول لك باللي كي تكون اون كاز فيها 2 زيليكترون نقولوا بلي لي 2 زيليكترون اي سون اباريي معناتها راهم اون كوبل. مي الا كانوا هكذا سيباري نقولوا عليهم بلي سي دي زيليكترون سيليباتير. دوكا ندخلوا في لا كونفيغوراسيون الكترونيك اللي تخليكم تفهموا هاد الكتيبه واش معناتها. بون راكم تشوفوا في هاد الكتيبه هادي في هاد لا فورم راح نزيدوا الاسس اللي يقول لك في هاد لا سوكوش شحال من الكترون عندي. انا على بالي بلي لا سوكوش اس ترفد لي ماكسيموم 2 الكترون، تما من الفوق نكتب زوج، تقدر تكون واحد تقدر تكون زوج. دوك انا ويلا لا سوكوش تاعي اس راهي فيها ان سول الكترون، ما نجيش نكتب هنا زوج. هاد زوج سي لو ماكسيموم دو سكو لا سوكوش تقدر ترفد. كيف pour la sous-couche P ترفد ماكسيموم 6 الكترون. دونك انا الفوق نكتب 6 بصح دوك ويلا هنا عندي 3 الكترون. دونك اوليو لي نكتب بي 6 نكتب بي 3. هذا سي الماكسيموم بصح elle peut porter de 1 à 6. pareil pour les autres. من الفوق تكتبوا 10 وفي الاف تكتبوا 14، مي تقدر ترفد من 1 حتى ل 10 ومن 1 حتى ل 14. دوكا جو في فو دوني ان اكزامبل اللي راح يخليكم فريمون تفهموا كيفاش نديروا لا كونفيغوراسيون الكترونيك. باغ اكزامبل حكمنا ال اي 3 الاف 9 الان ا ك 11 اي لو بي ار 35. هاد لي شيفر يعطيلك شحال كومبيان ديليكترون لازم تحط. الوغ انا توجور كنت قبل ما نحل ليكزارسيس تاعي نكتب لا فورم تاع لا بيريود كيفاش جايه، شاك سوكوش الماكسيموم تاعها، ونشوف نكتب هذه اس بي دي اف 1 2 3 4 باش نعرف هذا وقتاش يبدا وهذا وقتاش يبدا وهذا وقتاش يبدا. نروحوا
عند الليثيوم. الليثيوم يرفد 3 زيليكترون برك. دونك لا بيريود الاولى فيها n est égal à 1. d'accord, n est égal à 1 1s2. d'accord, n égal à 1 لا سوكوش ترفد ماكسيموم زوج. دونك ندير 2. نروح لا دوزيام بيريود توجور نحط هذه قدامي. بون علاش ما درتش الاف والدي والبي؟ باسكو لو كان ندير انا عندي ان ايغال 1 ياك بدينا بها. دونك لو كان ندير 1 موان 2 موان 1 ما تكزيستيش، دي في الزيرو ما تكزيستيش، والبي في الواحد ما تكزيستيش. دونك البي تبدا من الزوج والدي تبدا من 3 والاف تبدا من 4. دونك سا مارش با. انا على بالي بلي لا سوكوش اس ترفد ماكسيموم زوج. بصح انا لو كندير هنا زوج يقولوا لي 4 4 الكترون، انا سحق 3 علاه مكتوب هنا 3. جو دوا ريسبكتي واش راه مكتوب هنا. دونك لا كونفيغوراسيون الكترونيك تاع هاد ليليمون هي 1s2 2s1. علاه باسكو كي ديروا زوج زائد 1 يعطيك 3 الكترونات. وهنا نحبسوا نروحوا عند الاف 9 نعاودوا لا ميم ايتاب. نبداو بان 1. شوفوا هاد الان توجور يزيد، شاك فوا نزيدو في لا بيريود الان تاعي يزيد. الوغ 1s2 ونغلق لا بيريود باسكو علاش لا بيريود تاعي تبدا بالاس وتغلق بالبي. بصح انا في هاد لا بيريود البي ما اكزيستيش، على جال لا فالور تاع ان. كم موراه حتبدا لي بيريود جديده 1s يبدا جديد، دونك جو سي اوبليجي نغلق ندير هاد لو تري باش نبين له بلي راني حننتقل اون اوتر بيريود. دونك 2s2 عندي 4 صح، بصح انا عندي هنا 9. نشوفوا اسكو نغلق ولا واحد من سوكوش يكزيستي في ان ايغال 2. ان زوج ناقص زوج زيرو ما تكزيستيش، زوج ناقص واحد صح. لا انا دي تاعي تبدا في 3 تما ما تكزيستيش. ان ايغال 2 في البي اسكو تكزيستي؟ وي تكزيستي. دونك ندخل البي ندير 2 بي. لا سوكوش تاعي ترفد ماكسيموم 6. لو كان ندير هنا 6 يولو عندي هنا 10. دونك انا سي با سكو جو فو نسحق كو هنا واش كاين. هاد الاسس هادوما كامل المجموع تاعهم يكونوا 9 الكترونات. دونك 2 بلس 2 ça fait 4. شحال يخصوهم 5 باش يولوا 9. فوالا نروحوا لان ا 11 كيف لا ميم شوز 1s2 2s2 2p6 ونغلق. علاه باسكو الاف والدي ما اكزيستيوش. دونك لا بيريود تاعي نغلقها. اي بدات ب 2s اي بدات باس تغلقت بي. نغلق نبدا اون بيريود جديده 3s 1. علاش؟ باسكو هادوما صافي 10. لو كانت تجمعوهم يعطوكم 10. يخصني غير ان الكترون باش نكمل 11 الكترون. داكور نروحو عند هاد ليليمون. هنا vous allez mieux comprendre normalement. alors la première période فيها 1s2 ومن بعد 2s2 2p6 ومن بعد 3s2 3p6. علاش ما دخلناش الاف والدي؟ باسكو كي نديرو 3 ناقص زوج تعطيك زوج. الاف ما يكزيستيش في الزوج. و3 ناقص 1 تعطيك زوج. لا 3 هنا باردون 3 ناقص زوج تعطيك 1 سا نيكزيست با. 3 ناقص 1 تعطيك زوج سا نيكزيست با. دونك ما نقدرش ندخلهم. شوفوا اشاك فوا تافونسيو لازم تقعدوا تحسبوا لو نومبر دي الكترون باسكو ما لازمش ديباسيوه. هنا هكذا عندكم 10 ومن بعد هكذا عندكم 18. ندخلوا في لا بيريود تاع ان ايغال 4 صح. 4s2 شحال عندي؟ صافي هكذا عندي 20. دوكا في هاد لا بيريود بان ايغال 4 نطلع لا فورم هادي ان موان 4 ناقص زوج صافي زوج. الاف ما يكزيستيش في الزوج. بصح 4 ناقص 1 هي 3. دونك دي اكزيستي. نحط الدي تاعي. لازم تتبعوا هذا الترتيب. يجي في لا بيريود يجي الاس ومن بعد الاف ومن بعد الدي ومن بعد البي. الا ما اكزيستيش واحد الاخر يجي موراه. il faut pas l'enlever. جو ما ديروش البي ومن بعد باش ديروا الدي. il faut pas تخلطوا. دونك عاود ولي هنا 4s2 ومن بعد 3d الدي ترفد 10. نعاود نولي نحسب نسب بلي جوسكو لا ما عندي 20 وهنا البي ار ديالي يرفد 35. دونك نزيد هنا 10 نديرها لو ماكسيموم. ابري نكمل 4p5. علاش 5؟ باسكو عندي 35. جو بو با نساتوري. جو بو با ندير له 6.
فوالا نورمالمون جو بونس كي راح نحبس هنا. كنت حنكمل ندير لكم ان اكزرسيس، مي هكذا لا فيديو حتكون بزاف طويله، دونك جو ماريت ايسي. و نورمالمون ماكسيموم بالجمعه تكون عندكم لا دوزيام بارتي اللي فيها لي زيكزرسيس ولي زوتر ايدي ان شاء الله. وإلا عجبتكم لا فيديو ديروا لي جيم، ان كومونتير، و بارطاجي لا افيك فو كاماراد، اي جو سويت فريمون بون كوراج. وإلا ما فهمتوش حاجه، vous me le dites en commentaire، نسي نعاود ديسي لا بروشين فوا. بون كوراج.